مشتاقيلكم ورقاولي. اليوم مسنون، اليوم تريد تتحدى الفنجر. اليوم طبعا عقابي هذا التحدي، قلت رقاوي اذا ما اكلتي انطيك لو بصل لو ليمونه، راح نخليهم بالقلاص واغمض عيونها ونطيها واحد من ذني، هي تختار. اي ولا بابا خسر. ها انا اغمض عيونه وهو يختار يا هو البصل لو الليمونه. ورقاوي اليوم طبعا الفنجر ما تحبه، مو كلش تحبه، بس اليوم صممت عليها قلت لها الا تاكلين فنجر اليوم. هذا فنجر طبعا واحد، هذا بس بطاطا وملح، بس هذا بالليمون والخل. هذا باكر انزله ان شاء الله بالقناة. هسه راح نبدي بالتحدي. هذا طبعا كيلوين بطاطا. نعم تقريبا كيلوين الا شوية، وهذا هنا تقريبا ربع كيلو. هسه راح نبدي بالتحدي. اليوم رقاوي اذا تاكلين كلهن، واذا ما اكلتهن لو ليمونه لو بصل اوكلها، واذا ما اكلت اوكلها بالقوة. هذا بصل وهذا ليمونه وهاي سكينة وهنا كاتشب. هسه راح نبدي بالتحدي. 1 2. تشتاكين بكاتشب؟ لا. 1. هذا يريد ياكل طبعا. شوف انا بس سوي له. يلا هسه راح نبدي بالتحدي. 1 2 3. طبعا تنازلت اليوم، البطاطا حامضة وراح تختار. اليوم انا راح اخسر. اليوم رقاوي راح توكلني لو بصل ولا ليمون، مو صحيح؟ طبعا. يلا حطيني راح اغمض، غمضيني يلا. خليني هيك غمضيني. يلا راح اغمض. يلا حطيني حطيني. يلا حطيني. غمض. غمضت يلا. يلا غمضت والله. والله مرتاح. والله مغمض. هسه اختار واحد؟ لا انا طيب. مو طيب، انا اختار واحد. يلا يلا. يلا. No. اوه. طبعا هذا البصل ما راح. هذا قدامكم هذا العقاب مالتي. اليوم عقاب فرحان، اليوم هي ما زيت. اكله عقاوي؟ حباب ما اكله. لا اكله كل شوي قدام يبدا. القاوي ما تقبل عليه. عمي بابا حماد يحبه. واريد من الاطفال اللي ما يحبون البطاطا خلي ياكلون البطاطا اليوم. كوكي كوكي. عليه. وهذا اليوم كوكو. هاي. هذا جو كوكو شو يجري؟ الواحد يحك راسه. هذا معلم ترى قوي. هاج رقاوي احكي له. طبعا اريد من الاطفال اليوم اللي ما يحب البطاطا خليه ياكلها، كلش طيبة، مو رقاوي؟ اي بس رقاوي كانت ما تحب البطاطا وهسه قامت تحبها، مو صحيح؟ يا احبها. طبعا تكذب عليكم، هي ما تحب البطاطا. تحبيها ولا لا؟ اي بس طيب. ان شاء الله عجبكم الفيديو. مع السلامة. وكتبوا لنا بالتعليقات شنو اللي تحدي تردونه، بس تحدي مو باكر يعني ولحم وترتيبات، لان يعني انا متعبة واجاوبوا. وطبعا لان هي اليوم خسرت الليمون. لا تحقك؟ لا لا. يلا ان شاء الله عجبكم الفيديو و bye. قولي لهم bye قولي لهم bye. قولي لهم bye. قولي لهم bye. اقول قولي لهم bye.